صباح الخير لكم l'équipe, j'espère que ça va. عثمان il est là. اليوم الماتش تاع l'équipe nationale, كيما على بالكم واحد stress كحل راح يقتلنا. علاش؟ Parce que نلعبو contre نيجيريا والمغرب تاهلت. هذه الحاجه الاولى. En plus تيكيات كان اللي عندهم كان اللي ما عندهمش. انا الحمد لله عندي. دركا رايح نستقهوى. صباح الخير عليكم, لاباس؟ بخير الحمد لله, الله يحفظك. دوكا انا رايحين نستقهوى ومن بعد نعاودو نولو للدار نديرو فيها مونتاج الشباب, نحطو الفيديو في يوتيوب ومن بعد direction لل stade. خوتي او عاود ولا البرد. او عاود ولا البرد, حق ربي. اسمحوا لي يعني مريض. الطريق تاعنا هي باينه من هنايا. عثمان مهتكو البرد. بيب بيب مالي بيب بيب بيب. خاوتنا والله غير الماتش تاع اليوم vrai واعر شغل. ها هادو قال agence اللي واسمو هادوك les organisateurs و les agents دوك راهم يطلعوهم في البيس. هامليك les bus راهم لهيها. Oui, هادوك les agents تاع sécurité وكذا. Eh oui, هذه هي. هاوليك عثمان, عثمان يا ما كاش اسقف في روحو. هاي فارغه, c'est bon. دركا نروحو ناكلو عندك البلدي. Eh merci, c'est bon. لحقنا وين نضربو petit déj بلدي. كاين حاجه حبيت نهضر عليها, c'est que هذاك الفروماج اللي الناس يتكومونتي عليه ما عجبناش خصيصا للمغرب. هذه الحاجه الاولى. هذاك شريتو pour l'escale, au cas où ما لقيناش واش ناكلو ناكلو هذاك كما كاع الناس يديروا, كما اللي يدي معاهم كاطو ولا يدو معاهم sandwich. Donc ماشي spécialement المغرب. والناس بزاف كومونتاو وكدا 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 وكدا. Donc شغل ما نحبش ندخل انا في هذوك les détails parce que ما يعنونيش. شغل انا جاي ندير عفسه تاع السياحه, عفسه تاع sport, الله يسهل. شغل هذوك les détails ما يعنوني, ما نشوف فيهم. هذه هي. نوريكم petit déjeuner تاعنا. هاوليك فيه زوج مسمنات, jus, زيت زيتون, برد تاع لاتاي واحد نص نص والبيض. انا تاني دوك يزيدوا لي واحد نص نص في قهوه وحليب وصايب. اباك وصلت واحد الهده, c'est que كنا قهوه ومن بعد دخلت وحده من السينيغال. كي سقساوها قالت لهم السينيغال, قالوا لها مبروك عليكم ومنا ومنا. هي قالت لهم مبروك عليكم انتم تاني وان شاء الله نتلاقاو في la finale. درت انا هكا خزرت فيها, درت لها هكا y a quoi. قلت لها et nous on vient de l'Algérie. درت لها هكا, oh tu nous as gâché l'ambiance. قلت لها mais pourquoi, y a quoi là؟ قالت لي mais vous êtes notre bête noire. قلت لها ah voilà pourquoi tu souhaites la victoire pour le Maroc au final. قالت لي oui. وبعد الخير ما فهموش يا اخا. المهم bon courage جميع العباد اللي راهم هنايا وان شاء الله مربوحه اليوم. دوكا direction الملعب. عثمان هنا وين راح عند Orange, لازم يخلص la connexion تاعو باش تكون عنده في الستاد. خاوتنا واحد stress بزاف, والله غير بزاف. فيها خير وصاير. L'équipe انا رايحين دركا حبه حبه, رانا نتمشاو شويه شويه هنايا في الطروطوار. وعثمان ان شاء الله الربحه لينا وتكاليفاو, اللهم امين. الله يخليك. شكون يربح؟ شكون يربح؟ معليش نصورك؟ نصورك معليش؟ الله يخليك. والله غير عندي هاولك علام. ان شاء الله الربحه ونتلاقاو في ال demi-finale. ان شاء الله. الله يخليك, ربي يعينك. L'équipe كيما قلت لكم رانا نتمشاو لل stade parce que هاد الجهه apparemment les bus ما يمشوش parce que كاين الماتش اليوم. وهاوليك السيد بالعلام رايح. Donc حنا رانا نتمشاو, كي نلحقوا نص الطريق بالك نديرو فيها VTC moto ولا نشوفوا لها كاش حل parce que هاد الجهه ما انا ليا واحد ما رحت لهاش طريق ال stade, mais فيها خير. Donc انا نتمشاو وفيها خير. خاوتنا الحالة مغلوقة كما تشوفوا ليها, طوموبيلات ما فيهاش, شغل هاي فري مزيرة, سركالة كحلة. فيها خير, فيها خير, ان شاء الله الربحة. ايوا ايوا ايوا. وين لقينا l'équipe تاع نيجيريا؟ و l'équipe كيف قليله؟ وكنا وين؟ نيجيريا. Non, Algeria. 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 Nigeria 3, Algeria 1, manage 1. Yeah, no problem. Do you think about it? Yeah. Nigerian 3, Algeria 1. Oh, go ahead, go ahead. Nigeria. Algeria. We are sending you back to the desert. No. That's where you belong. We are brothers here. Yeah, Fraternity. Correct. Thank you so much, sir. Yeah. But Algeria, not Nigeria. Algeria. No, Nigeria. Algeria. Nigeria 3. Algeria. Without N. Algeria. Nigeria. Algeria. Nigeria. Thank you. L'équipe هنا وين دخلنا على plusieurs barrages، تعرف شنو plusieurs barrages؟ وال sécurité ما نكذبوش على بعضنا هنا مزيره par rapport الماتش اللي فات. ان شاء الله فيها خير والربح علينا. Who gonna win? Nigeria. Algeria. Nigeria. Algeria. Nigeria. Algeria. It'll be a good game. It'll Thank be a you good so game. much, my brother. L'équipe لحقنا الزقزاق العجيب هنايا كالعاده والعوايد، راكم تعرفوا، تحت نكملوها ومن بعد نزيدوا واحد اخر. هذه هي اليوم. زادنا جزنا على سكانر واحد اخر تاع les tickets، يعني هذاك ال QR code باش يفيريفي est-ce que صح ولا لا. لا بس تزيد لتحت الزقزاق العجيب باش موراها يزيدوا يفيريفيو ويفيريفيو، وفيها خير ان شاء الله والربح علينا. خاوتنا كاين واحد ال problème خفيف، c'est que قال لك ال GoPro ما فيهاش، alors que انا les matchs اللي فاتوا تونس المغرب والجزائر دخلتها. كيفاش هذا الماتش يقول لك لا لا؟ قالك تعليمات من la CAF. لو كان la CAF دارتها من الاول يمنعوها complet، علاش حتى الماتش تاع الجزائر باش تمنع؟ بصح الحمد لله مور ما شفت معاهم وكامل خلاوني وقلبوا ما لقاو والو وصاي. هنا ما بقات لنا la dernière chose، نسكانيو ال ticket وندخلوا الستاد، وان شاء الله فيها خير والربح علينا. Enfin لحقنا للستاد و les supporters كامل هنا. كاين حاجه وحده négative، الشميسه خاوتي بزاف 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 راهي مقابلتنا. Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! 1, 2, 3! نيجيريا مازال مازال. نيجيريا. ديما يصفق، ماشي Algeria ديما يصفق، ماشي Algeria ديما يصفق. هنا وين بدات مباراة بين الجزائر ونيجيريا، ان شاء الله فيها خير. خاوتنا l'arbitre ماهوش مليح من الاخر، بدهم coup franc غير مع ال début. حنا لحقنا دوكا deux coups francs، الله يجعل الخير. Champions. يا رجالة الله معنا champions. Allez les Bleus, allez les Bleus, allez, allez, allez. L'équipe بدات deuxième mi-temps، ان شاء الله les joueurs يكونوا عندهم الحراره ونماركيو ونربحوا. ماركاو نيجيريا ال but الاول. خاوتي ماركاو ال deuxième، 2-0. دار trois changes، دخل بولبينا وحاج موسى وبونجاح. خاوتنا حنا ماتش تكون زدنا دقيقة 73، 2-0. يجيب الخير وان شاء الله نماركيو. خوتنا ها 93 وبقاو 3 دقائق، ما فيهاش باش ماركيو زوج، vraiment ما فيهاش. قدر الله ما شاء فعل، الله غالب و l'arbitre. راهو معاهم 100%. نحاولنا شحال من faute ومدوا لهم شحال من faute، ما كتبتش. هذا الله ما شاء فعل. نتلاقاو في ال compétition الجاية ان شاء الله. خاوتنا، شفتوا بعينيكم واش صرا، l'arbitrage اللي كان. شغل ما عندي ما نزيد نهدر. قدر الله ما شاء فعل، الله غالب. تلاقى في compétition جايه. المهم لحقنا la fin تاع la vidéo. خلونا j'aime، commentaire على هذوك الصوالح بلا ما نوصيكم. هيا سلام.